السلام عليكم. أكيد أغلبكم سمع عن المشكلة اللي تواجهها شركة هواوي الصينية بعد قرار البيت الأبيض منع الشركات الأمريكية من التعامل معها بحجة التجسس، بينما السبب الحقيقي هو السباق على الجيل الخامس ال 5G لما تقدمه هذه التقنية من تقدم صناعي واقتصادي، وهذا يدخل في الحرب الاقتصادية الدائرة بين أمريكا والصين. وبمناسبة الجيل الخامس عندي سلسلة مقاطع عن الجيل الخامس وشرح بسيط عنها راح تظهر في آخر هذا الفيديو إن شاء الله. القرار الأمريكي اللي صدر في 20 مايو أدى إلى أنه شركات زي جوجل، انتل وكوالكوم تعلن توقف تعاملها مع شركة هواوي، والمشكلة أنه هواوي تستخدم نظام أندرويد التابع لجوجل لتشغيل أجهزتها. فصار في كلام كثير حول مستقبل أجهزة هواوي بدون أندرويد، وهل راح تقدر تلقى حل قبل تاريخ 19 أغسطس، التاريخ اللي يدخل فيه القرار الأمريكي حيز التنفيذ. أحد المواقع التقنية تقابل مع أحد مسؤولين هواوي في الشرق الأوسط. المسؤول قال أنهم كانوا مستعدين لهذا القرار، وأنه عندهم نظام تشغيل جاهز من يناير 2018 واسمه آرك، وأنهم ما نزلوا هذا النظام عشان لا يخربوا علاقتهم مع جوجل والشركات الأخرى. ولكن للأسف طلع الرجال غلطان. هواوي تواصلت مع الموقع وقالت لهم انه فيه سوء فهم داخل الشركة، وان نظام التشغيل البديل لاندرويد قد يكون جاهز في اواخر 2019 للسوق الصيني و2020 عالميا. هواوي ايضا قالت ان القرار لن يؤثر عليها لانها تعتمد على نفسها في العديد من الاوجه، منها ان تستخدم رقائقها الخاصة بها الشيبسيتس في تصنيع اجهزتها، ما عدا رقائق الانتل في البي سي والسيرفرات. الأسبوع الماضي أحد المسؤولين في هواوي صرح بأنهم بدأوا العمل على النظام البديل للأندرويد من 2012، وأنه راح يكون مفتوح للجوالات والكمبيوترات والأجهزة اللوحية والساعات الذكية، وأنه أيضا راح يكون متوافق مع جميع تطبيقات الأندرويد. المسؤول أبدأ استغرابه من القرار الأمريكي، وقال أنه ما يفهم العلاقة بين منع أندرويد وبين المشاكل الأمنية اللي يدعي البيت الأبيض أنها السبب. واعترف أن القرار كان مفاجئ له بشكل كبير، وأنه راح يؤدي لتعطيل خططهم لإزاحة سامسونج من عرش الجوالات، بل وقد يؤدي أيضا لخسارتهم للمركز الثاني لمصلحة أبل. هواوي كان المفروض يطلقوا نسخة الجيل الخامس من جوالهم الميت 20 اكس في بريطانيا شهر جون القادم، لكن شركات الاتصالات البريطانية اللي كانت المفروض أنها تبيع الجهاز قررت أنها توقف عملية البيع والبيع المسبق إلى ما أشوفوا مستقبل هواوي بدون أندرويد. في الختام أتمنى يكون المقطع فادكم، وإذا عجبكم المقطع ادعموا القناة بالاشتراك واللايك والشير، والسلام عليكم.